وهم يذكرون أنه كان 3 إخوة معهم أخت وأرادوا السفر لظرف، قالوا أين نجعل أختنا لنأمن عليها؟ فكروا كثيرا فقالوا أكثر مكان نستأمنه عليه أن تكون عند الراهب الفلاني، أنه عابد لا شأن له بالنساء ولا شأن له بالدنيا، متفرغ لعبادته، تكون عنده. فأتوه فطرحوا عليه الأمر فرفض، قال لا يمكن، لا أقبل. فقالوا أين نضعها؟ المهم أقنعوه، قال إذن تكون في الصومعة التي بجانبي ولا تكون عندي وأنا أهتم بها. فكان في كل يوم يأتيها بالطعام ويضعه عند باب الصومعة ثم ينطلق، ثم هي تفتح الباب وتأخذ طعامها. فجاءه الشيطان فقال له وما يدريك أنها أخذت طعامها؟ قد يكون جاء حيوان أخذه أو إنسان أخذه، ما يدرك أنها هي التي أخذت الطعام. قال فماذا أصنع؟ قال اطرق عليها الباب وارجع إلى صومعتك وانظر من الباب حتى تأخذ طعامها ثم تتأكد تطمئن أنها أخذت الطعام. يريده أن يراها، فكان يطرق الباب ثم يرجع إلى صومعته وينظر من بعيد، فإذا فتحت لو أخذت طعامها اطمأن. ثم جاءه الشيطان بعد ذلك فقال له أنت راهب عابد اعتدت على هذه الحياة، هي لم تعتد على هذه الحياة وإنما هي مضطرة لسفر إخوانها، فلو جلست معها حدثتها كلمتها لكان هذا أطيب إلى قلبها. فقال نعم، فصار يجلس معها يحدثها. ثم هكذا استمرت الأمور حتى لمسها ثم قبلها ثم جامعها ثم أنجبت منهم. ثم جاءه الشيطان قال الآن يأتي إخوتها ويقتلونك، أمناك أختنا ثم نجد معها ولدا منك. فقال ماذا أفعل؟ فوسوس إليه، هذا كله وسواس، فوسوس إليه الشيطان أن اقتل الولد وانتهى كل شيء. فجاء في غفلة منها فأخذ الغلام فقتله، ولدها الصغير هذا الرضيع. ثم بعد ذلك جاءه الشيطان وقال له هل تظن أنها ستصبر على قتل ولدها؟ ستفضحك، لا صبر لها عن ولد. قال فماذا؟ قال اقتلها هي أيضا، ثم إذا جاء قل مرضت وماتت ودفنتها وأنت مصدق. فجاء كذلك وقتلها ثم دفنها مع ولدها. فلما جاء إخوتها من السفر أين أختنا؟ قال مرضت وماتت ودفنتها. أحسن، جزاك الله خيرا، أتعبناك معنا. ثم انصرف. ثم جاءهم الشيطان في منامهم، الحلم من الشيطان، كل واحد يأتيه في المنام يقول إن هذا حمل أختكم وأنجبت منه ودفنها مع ولدها. فاستيقظوا من نومه، فكل واحد يقول للثاني وإذا الرؤى متسقة، فقالوا هذا من الشيطان. فقال أحدهم والله حتى أحفر المكان الذي رأيته في المنام، فحفروا المكان فوجدوا أختهم ومعها طفل، فاشتكوه عند ملكهم فأخذ واعترف وأقر، فأمر بصلبه أن يقتل. فجاءه الشيطان وهو قد حكم عليه بالقتل، فقال تعرفني؟ قال لا. قال أنا الذي أوصلتك إلى هذا المكان، وإن شئت النجاة فعندي. قال كيف؟ قال تسجد لي، تسجد لي كما أوصلتك أنجيك. قال لو تفعل؟ قال نعم. فسجد له فتركه الشيطان حتى قتل كافرا. يقول أهل العلم هذا تفسير قول الله تبارك وتعالى كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين، فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.